وصلنا دوك للاسم تاعنا اليوم هو الفورد رانجر. كما تعرفوا فورد ماركة أمريكانية ومعروفة برشا في بلادها باللي بيك اب تصنع فيهم من الستينات. أكثر واحد اللي معروف هو الاف 150 لو غران فخير نتاع الرانجر. عندها دونك تجربة كبيرة ياسر في اللي بيك اب، هذاك اللي خلات موديلاتها ينجحوا. الاف 150 أكثر موديل اللي يتباع في أمريكا، من الأكثر واحد في العالم ديما موجود على البوديوم، والرانجر أكثر موديل مباع في أوروبا. اليوم هذا الجيل الثالث اون سكسيس ستوري من اللي خرج اول جيل في عام 98، من اللي موجود في تونس. زاد دار الفا فورد جيب فيه من 2012 يعجب افيك سون لوك تري امريكان بالكالندر هذه الكبيره كرومي مكتوب فوق منها رانجر افيك لو غرو لوغو فورد في وسط منها. عندنا دونك 3 فيرسيون في بلادنا. l'XLS هي اول فيرسيون، l'XLT لا بلوز اوبسيوني اي سا فيرسيون اكستريم هي الفورد رانجر رابتور هذيك الزرقاء اللي تعجب برشا، ان فري سوكسي. الوغ l'XLS عندها دي جونت 16 بوس، في l'XLT نلقاو دي جونت 17 بوس اي اون بروميير لا ذوي ولاو فول ليد. Les deux versions suréquipées, elles usent avec les marche-pieds et les anti-brouillards. من لي بوان فور نتاعو دونك هو سون ديزاين هذاك اللي يخليه يعجب، اما اللي باش يخليه ينجح هما سي بيرفورمانس. خاطر كي نمشيو كهرباء كيما هذه دو تيب بيك اب يعني بروفيسيونيل باش نخدموا بها، نلوجوا قبل كل شيء على لي بيرفورمانس لي كاركتيرستيك تكنيك، مثلا قد يرفع لي كاباسيتي فوليوم دو شارجمون. والرانجر سي اون دي ريفيرونس، نجمو نعبيوه قد ما نحبوا، نجمو نحطو في البان نحطيك شي 1160 كيلو افيك اون فاسيليتي دو شارجمون بالسيستم ايزي ليفت اللي عيطولو. هو دي روسور هوني اللي يخليو الباب هذا يظهر خفيف ياسر اما ما تحقروهوش، كاسح وصحيح. نجمو نحطو فوق منه اكثر من 250 كيلو بالمرتاح. عندنا زاد لاباغ دو روموركاج هذه بالكروشي داتلاج يخليو الفورد رانجر يجبد حتىك شي 3 طرانت ونص انورم. وبالطبيعه لو كوتي براتيك كيما لو ريفيتمون تاع لابان هذه اون بروتيكسيون اون تكنولوجي بروفتي فورد تري براتيك كيما لي زارسو نتاع البان ان اسيي انوكسيدابل. هذا للXLS والXLT اللي مغرومين بالكراهب يعرفوا بالطبيعه لا فيرسيون رابتور نتاع الرانجر، يعرفوا سيت فينيسيون اللي شفناها من الاول توا 10 سنين التالي تقريبا على الاف 150. نفس الخاصيات، الكهرباء ولات فريمون غوله وحش. نفس لي موديفيكاسيون عرضوا فيها، شوفوا هوني في الليزال عرض 17 سم اعلى ب5، الكهرباء تقلبت. عندنا لا كالوندر ولات كحله، ما عادش نلقاو في وسطها لو لوغو فورد، لا سي فريمون بورمون على الامريكان مكتوبه بالكبير فورد. الشيء هذا يوهر الكهرباء كيما البار شوك هوني افيك سيت بارتي اون غري، وكيما على l'XLT عندنا دي فو فول ليد. في l'occasion de la semaine اليوم اخترنا لكم في اوتو برو زوز كراهب دو بروميير مان. الأولانية هي une Audi A3 berline 1 litre 8 essence. Couleur bleue, intérieur cuir ماشية كان 87,000 كيلومتر. عندها دي جونت سبور فارو كزينون et LED. كهرباء très bien optionnée donc ونظيفة برشا. الموديل الثاني هو سونغيونغ ان 4x4 باللي 4 رو موتريس نتاعو من 2008 عمل سيري عالية 207 كانت ار اس.
motorisation 2 litres diesel. On a toutes les options électriques ou le climoto. Som كرهبتنا 37 مليون و500 دينار وللا 3 62 مليون. كان واحدة منهم عجبتكم تنجموا تطلبوا ل 54 220 220 للأكثر معلومات ولا رونديفو في الشوروم أوتو برو. Ola Énergie. Prenons la route ensemble. Visitez dès aujourd'hui votre station Ola Énergie la plus proche. أولا إنرجي تواصل حملتها تحت عنوان سلامتك وسلامة كرهبتك تهمنا. الحملة هذه تتمثل في دياغنوستيك وتعقيم كامل ومجاني للكرهبة وزيدهم تخفيض على زيوت أكسل وديو ماكس يوصل ل 20% ومفاجآت أخرى. الحملة هذه متواصلة حتى ل 30 نوفمبر والأكثر تفاصيل تلقاهم على الباج فيسبوك أولا إنرجي تونيزي. وما تنساوش تجاوبوا على أسئلة باش تدخلوا في القرعة وتربحوا برشا هدايا قايمة. مع أولا إنرجي سلامتكم تهمنا. Ola Énergie. Prenons la route ensemble. Visitez dès aujourd'hui votre station Ola Énergie la plus proche. nous نلاحظوا اللي عندنا deux catégories de pick-up, les entrées de gamme نجم نقولوا كيما الدي ماكس ولا لي ماهيندرا البيجو بيك-up زاده وعود بلو بريميوم كيما الفورد رانجر اليوم. الشيء هذا يتحس برشا من الداخل تدخل في وسط une compact ولا un 4x4 allemand, une très bonne finition, des plastiques moussés كيما على التابلو دو بور هوني. حتى في الديسبوزيسيون تاع البلانش دو بور سي تري فور. عندنا لي فورد فوكس, عندنا دي زيليمون زاده تاع لا غروند برلين فورد فيوزيون. الشيء هذا يزيد في الفخامه نتاع الرانجر. كيما لوبسيونيت عندنا ان تري غروند اكران تاكتيل 8 بوس ونلقاو فيه لا ديرنيير جينيراسيون دو سيستيم سينك 3 موجود فيه دونك ابل كاربلاي اندرويد اوتو. ديما نعاود لكم نفس ليكسبليكاسيون نتاع لوبسيون هذه اللي ما يعرفوهاش واللي عمرهم ما سمعوني. نلقاو دونك الانترفاس نتاع التليفون نتاعنا في وسط ليكرون كي نبرانشيو نجمو دونك نسمعوا الموسيقى نتاعنا ولا نقراو دي ميساج مثلا. نلقاو زاد عند فورد وهذه حاجه باهيه كرا موجوده عند الديار الكل ان جي بي اس افيك لا كارتوغرافي تونيزيان. Et bien sûr des options de confort et de sécurité qui ont le régulateur de vitesse, la caméra de recul, les radars de stationnement, la clé intelligente, on a un démarrage sans clé, touche start and stop. قدام السياق عندنا une instrumentation مزيانه برشا تعجبني من اللي جربتها وقتها en Afrique du Sud puisque عندنا un compteur عادي في الوسط et une instrumentation partiellement numérique على اليمين وعلى اليسار avec deux écrans. Alors واحدة من الخاصيات نتاع السورانجر هي الراحة نتاعو كيما خلينا الديزاين انتيريور نحسوا روحنا dans une compact une berline في الراحة زادة avec une position de conduite عالية. نشوفوا مليح الطريق دي كونفور دو برلين. نحسوش روحنا في وسط ان بيك اب جمله كهرباء مرتاحه سيلونسيوز خاصه بالبواط اوتوماتيك ا 6 فيتاس في الفيرسيون اكس ال تي والديريكسيون ا اسيستانس الكتريك. بواط اوتوماتيك دونك اي موتور 2 لتر 2 توربو ديزل اللي عنده 160 زيله واستهلك به 7 لترات ان موين لل 100 كيلومتر. نمشيو بيه وين نحبوا باللي كادرو موتريس نتاعو الكاردو سول العاليه اي لي اسيستانس. الفورد رانجر عنده بوكو داسيستانس منهم الديفيرونسيال اوتو بلوكون. الديفيرونسيال هو لو سيستيم كي بيرمي دو جيري لا ديفيرونس دو روتاسيون ما بين زوز عجالي. كي نخطفوا دوره فما عجالي باش يدوروا اكثر من الاخرين. مثلا كي نخطفوا دوره كيما توا على اليمين العجله اللي على اليسار باش تدور اكثر باش تعمل اكثر ديستانس بفضل الديفيرونسيال. الديفيرونسيال اوتو بلوكون موجود في لي 4x4 كي نستحقوا مثلا كي عندنا عجله ما عادش تدور في الرمل ولا في الطبعه يعدي اكثر قوه للعجله الاخرى باش تدور اكثر وتعاون الاخرى. في اللي زاد على كونديت عندنا زاد لو كونترول دو ديسونت يعني كي نبداو في هبطه الكرهبه تفريني وتشد وحده
très pratique, surtout en mode off-road. ولكن عندنا سلعة مثالية قلت لكم فوق التورنات ساعات donc يعاون برشا وعندنا le système de contrôle de traction. Alors ça يمي وقفوا في les versions الكل وخاصة في الفيرسيون رابتور موتور أقوى عجالي أكبر et suspension Fox Racing. Let's go. Alors في وسطو كيما من برا عالم اخر كريسي سبور مكتوب عليهم رابتر en alcantara et en cuir, un réglage électrique, le volant هو زاد sport avec cette petite touche de rouge فوق منه اللي تعمل un rappel تاع الفورد performance, ambiance sport donc et compétition باللي palettes au volant زاد الكبار وحتى كان ليكس ال تي ما كان ينقصوا شيء. هوني عندنا un univers très particulier. Le franchissement, la suspension Fox Racing de compétition digne des voitures de rallye, t'as le Paris-Dakar très performante. On a un grand confort في وسطها حتى في طريق ياسر صعيب كيما توا وفي الكياس العادي الكهرباء ما تلعبش نحسوها كاسحة جوست كيل فو. Suspension ta compétition نجمو نكزو بالكهرباء ما يصير لا شيء. وموتور قوي بي توربو عنده 2 توربو دونك سي ان 2 لتر ديزل 213 زيله واسمه مليح 500 نيوتن متر دو كوب كاميون. ما يوقفوا شيء كي نستحقوا قوه دوب ما ننزلوا الكوب اللي يبعث لا بويسونس للعجل الاربعه ولا الزوج سا ديبون وين احنا موجودين. ورغم اللي عنده القوه هذه الكل البويسونس فيسكال نتاعو 7 شوفو. لهذا الكل عندنا ان بوات اوتوماتيك وركزوا مليح عندنا 10 فيتاس 10 فيتاسات موجودين في البواطه هذه جايه من السبورتيف نتاع فورد الفورد موستانج. كما فهمتوا كما نجمتوا تشوفوا les Ford Ranger sont très performants, très efficaces en mode cadran motrice. عندنا هوني المولات هذه باش نختاروا le mode de conduite اللي نحبوا عليه دورو موتريس 4H ولا 4L هما les différents modes de motricité نتاع العجلي. وعندنا beaucoup d'aides زاده الكترونيك كما مثلا توا ننزل على الفلسه مود اللي موجوده على الفولون ونلقى plusieurs modes tout terrain. عندنا المود سبور زاده On a كرالكم عندنا un mode de gazon gravier neige, un mode pour les rochers وين كنا موجودين توا استعملناه مازلت كي استعملته et un mode pour la boue et le sable هو زاد استعملته. les modes هذم يبدلوا les paramètres de conduite نتاع الكهرباء que ce soit le régime moteur حتى من الديريكسيون والسسبنسيون. Alors بالنسبة للسوم كما شفتوا اليوم 3 فيرسيون XLS XLT والرابتور. رسوم الرانجر يبدا ب 148 مليون و990 دينار والكلهم اون دوبل كابين اي كادرون موتريس. كان انتم زاد الكهرباء هذه عجبتكم تنجموا تزيدوا تكتشفوها في لي شوروم الفا فورد وانا نعطيكم موعد الجمعة الجاية نفس الوقت نفس القناة pour de nouveaux essais. Salut.
Prenons la route ensemble. Visitez dès aujourd'hui votre station Ola Energy la plus proche. أورو ريبار قطع غيار لجميع أنواع السيارات، جودة وضمان وسوم مناسب.